الحديث في الفترة القادمة شتكم بيكون عن معرض حروفيات الخط العربي باستخدام التقنية الحديثة. صاحب المعرض هو ضيفنا وسيحدثنا عن كل التفاصيل. محمد بن سليمان الحارثي، رئيس قسم تقنية المعلومات بتعليمية شمال الشرقية. محمد صباح الخير. صباح النور. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا فيك. سعيد أنك موجود معنا. أنا أكثر. نبدأ بالحديث عن هذا المعرض. فكرة هذا المعرض، هي فكرة هذا المعرض أنه الخط العربي له قوة غريبة يعني حتى بالنسبة للأشخاص اللي هم لغتهم العربية، لغتهم ما هي اللغة العربية. نعم. فمسألة أنه إبراز الخط العربي بكل ما يحتويه من جماليات هي مسؤولية المصمم والهاوي وكل من له يعني بحوث ودراسات في مجال الخط العربي. نعم. من هنا جت فكرة هذا المعرض، التعريف بهذه الجماليات، يعني إبرازها للي بيزوروا المعرض. هو في الأصل أنه كان في شيء من الدافعية جات من خلال أنه سبق وإني عرضت بعض الأعمال لأشخاص من جنسيات غير عمانية غير عربية. نعم. ولاحظت أنه في قابلية جدا كبيرة بالنسبة للأعمال، كانت جدا جميلة. فهذا كان حافز. وهي الأعمال مبنية على الخط العربي، مبنية على تفعيل التقانة والبرامج المستخدمة كتصميم مثل الفوتوشوب، الإلستريتور، الإنديزاين، في إبراز جماليات الخط العربي وإضافة تأثيرات مصاحبة للحرف نفسه يعني. طب والآلية الشغل في هذا الفن، هل تبدأ برسم الخط نفسه أو بخطه بعد كذا الانتقال إلى مرحلة الكمبيوتر؟ بالضبط مثل ما قلت. يعني بعض الأوقات إنه في نرسم الخط على الورق وبالتالي ثم نعمل له عملية مسح ضوئي. نعم. وبالتالي ناخذ ما تم مسحه ضوئيا ونعالجه ضمن برامج التصميم حتى يخرج بجمالية، لأنه مسألة التصميم وتفعيل الحاسب الآلي هي عملية سهلة بإمكان لأي شخص يقوم فيها، إنه عملية المسح والكشط والإضافة والتعديل وإضافة المؤثرات هذه تعطيك جمالية جدا راقية مع قوته يعني. طب يعني مثل هذه العمليات يعني إيش بتعمل للخط نفسه إذا كان الخط هو نفسه مرسوم بطريقة جميلة، أو الخطاط يعني خط هذاك الخط بالطريقة اللي هي فيها الجمال أساساً؟ بعض المرات الشخص المصمم يحتاج انه يصمم اشياء باحجام بمساحات كبيره جدا يعني. فعمليه استخدام بوص او قلم للكتابه تعطيك باسماك صغيره. فانت عندك القابليه لاضافه اشياء جدا جميله للخط بعد معالجته في الحاسب الالي. نعم. وباضافه الوان، لان انت تعرف الاحبار محدده بلون. نعم. يعني في بلون معين او بلون واحد. بس بالامكان بالاضافه في الحاسب الالي وباستخدام البرامج تضاف تأثيرات وتضاف أشياء جميلة تعطي الخط العربي جمالية جدا فريدة يعني. طب الآن يعني كيف استفاد الخطاطون من التقنية الحديثة؟ بس في إضافات بسيطة، أم إنه تعرف أنت نتكلم عن برامج التصميم، هذه برامج قدراتها هائلة فعلا. نعم. بس هو في الأساس أخي باسل إنه بعض المرات أنت لما ترسم لوحة يكون من الصعوبة انك ترسم لوحة ثانية او تخط لوحة ثانية. بس انت عندك الاختيار انه عشان المدة الزمنية يمكن انه يكون عندك اكثر من كوبيز، اكثر من نسخة يعني. أيوه. تقدر تقدر تنسخها وتقدر تكبرها باحجام كبيرة، ولك القابلية في انك تستخدم القالب في اكثر من مكان واكثر من لون واكثر من شكل يعني. فهذه تعطيك شيء من الجمالية العجيبة يعني. تخلي انه الناظر للوحة يتعمق فيها بوجود لون إضافي غير لون الحبر الأساسي يعني. طب يمكن قريب من هذا الموضوع، ما فكرت تعمل خطوط يعني عربية تضيفها للكمبيوتر على أساس أنها تكون معتمدة، مثلا خطوط أنت، لأنه تعرف في بعض الناس يبتكروا خطوط اللي هم آلية اللي هي البرامج اللي تساعدهم على هذا الأمر. هو في الأساس طبعا هي مش برامج التصميم يعني، أنا ما أقصد أنها برامج التصميم نفسها. هي بالنسبة للخطوط عادة هي محددة بأشكال محددة، خط نسخ أو كان خط فارسي أو خط ديواني أو جلي ديواني أو طغراء أو غيره. بس بالنسبة إنه إضافة خط هذا بيكون في المجمل خط حر يعني أو خط معالج، ويحتاج إلى شيء من البرمجة. في الأساس في إمكانية أن ينفذ يعني. نعم. لأن بعض المرات يكون في خط يعني في مؤسسة معينة
تريد تبني هويتها ضمن خط معين، يعني ما يكون مستهلك او مستخدم اشياء كثير. هذا تصميم، يعني يتم تصميم الخط لها بالضبط، حتى الاسم والشعار تكون بهذا كله. بالضبط. ولاحظت انه في الفتره الاخيره الجماليات المستخدمه في الخط العربي حتى في بناء الشعارات البصريه لاي شركه معينه، دائما لما يستخدموا فيها الخط العربي تعطيه من القوه، حتى الناس اللي ما تفهم مكنون الحرف معناه يحسوا بجماليات بصورة غريبة، يعني يسألوا هذا ايش بالضبط. ينبهر ايضا بالصورة نفسها، بالصورة شكلها. كم لوحة موجودة في المعرض؟ ضم تقريبا ما يقارب 18 لوحة 18 مختلفة بألوان مختلفة، وفي بعض اللوحات كانت جزء من فكرة. يعني هذه اللوحات معنا أو بعض اللوحات معنا على الهواء. هذه لوحة تمثل رمز الهوية العمانية اللي هو الخنجر، بس باستخدام الحرف الفارسي، لأنه الحرف الفارسي يمتاز بالحدة في بعض الأماكن، حادة جدا، فبالتالي أنه رمز الهوية ده جاي من حدة كون موجود فيه النصلة اللي موجودة داخل، واستخدام ألوان حارة مثل ما أنتم لاحظين، هذا يعطي للعمل شيء من الجمالية نوعا ما يعني. وهذه أيضا لوحة أخرى، هذه لوحة باسم تداخل، فيها من الكلمات والجمل المتداخلة مع بعضها البعض، مع وجود تأثيرات في الفوتوشوب اللي هو الدخان والتماثيل. يعني هذا هو التأثيرات اللي بنتكلم عنها قبل قليل، اللي ممكن تفيد اللوحة وتبرز لها يعني أو تظهر لها جماليات أخرى. لكن أخي باسل مثل ما أنت ملاحظ، مع وجود الإفكت التأثير الموجود، إلا أن الحرف طاغي، ظاهر بصورة كبيرة يعني. يمكن يعني هو أيضا طغيانه يختلف من لون للون، يعني بالضبط. يمكن على اعتبار أنه الألوان أيضا لها حس بصري مختلف. أكيد. جميل. طيب الآن مثلا أنت تختار حروف معينة أو تختار رموز خطية معينة من الخطوط، ولا تخلي الفكرة هي اللي تعبر عن نفسها؟ هو على حسب الفكرة. يعني مثل اللوحة اللي ظاهرة أمامنا، هذه لوحة اسمها زمان القول. زمان القول. واللي ملاحظ فيها أن تكرار لكلمة قال أو يقول أو يقولون أو قلنا، ومدموجة جنب بعض ومشكلة وحدة لونية محددة، مع إضافة التأثير الدخان، على أساس أنه في الفكرة المرتبطة ما بين الكلام وما بين الدخان هو انتشار الكلام مثل انتشار الدخان. نعم. نحن محمد إذا بنتكلم عن اللوحة غير عن الخط، يعني لما واحد يكتب خط مثلا اسم أو موضوع معين، يعني يمكن هذا يكون ملتزم بشكل معين، لكن اللوحة قد تكون فيها مساحة أكبر للإبداع، على اعتبار أنه ما فيها نطاقات أو فضاءات يعني تحصر هذا الإبداع. هل في حروف معينة تحس أنها هذه أنت تنطلق لما تبدأ بها؟ هو بالأمانة في خط الثلث في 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 تقوسات وفي حدة وفي أشياء تبهر الخطاطين كثير. الثلث وللتأكيد بالنسبة لحرف الواو، كونه أنه يشترك في رأسه مع حرف الفاء أو مع حرف القاف، فجماليته جدا قوية. وأذكر أني أنا أثناء عرضي لبعض الأعمال في المملكة المتحدة ظهرت هذا الحرف، حرف الواو. فكانت في تساؤلات جدا غريبة. في شخص من الأشخاص البريطانيين يسألني هل هو هذا حرف الواو هل هو في الأصل حرف إي باللغة الإنجليزية مقلوبة؟ والأساس من وين؟ البيضة جت من الدجاجة أو الدجاجة جت من البيضة؟ يعني وين الأصل؟ يعني وين الأصل؟ بالإنجليزي أو بالعربي؟ بالإنجليزي أو بالعربي. فكان جدا بس هذا يعطيك يعني إنه يعني ممكن أنت تعمل حرف بشخصيتك وبهويتك ويقرأ أو ينظر له في مكان آخر بشكل مختلف، بس في ضوابط. وفي شيء قياسي أنت تحدد له الجميع يعرفوه. يعني مثلا لوحة الخنجر اللي كانت ظاهرة في الشاشة، في الأساس هو الفكرة خنجر، نعم، هوية عمانية، مع أن الخط فارسي، لكن أول ناظر للوحة يعرف أن هذه رمز للهوية العمانية ومشكلة. هي موجودة معنا الحين على الهواء نفس هذا الرسمة. لا أي بالضبط، مشكلة لون شكل الخنجر كهوية عمانية صرفة يعني. ويعني هذا يمكن ميزة الفن، بأنه يجعل لكل متلقي قدرة على فهم أو قدرة على قراءة هذا الأمر
بما يحسه هو. بالضبط. الناس استقبلوا المعرض هذا بطريقة، هو خاصة في يوم الافتتاح أنا لاحظت أنه في قابلية جدا كبيرة، يعني في ناس يجوا يسألوا اللوحة هذه إيش فكرتها، مع أني أنا كنت حاط يعني تعريف لكل لوحة مع صورة اللوحة، ويقريوا الفكرة ويسألوا أشياء كثيرة، ويسألوا حتى هذه سعرها كم تقريبا، وهذه فكرتها كيف، يعني يسألوا على بس يبقى أنه ثقافة الشخص العماني في إعطاء قيمة للعمل الفني تبقى أنها تحتاج إلى تعزيز. من ناحية انتشار الفنون، هذا من انتشار الفنون وعمل فعاليات مصاحبة زي الأعمال الموجودة هذه في المعارض كثيرة. طيب هذه اللوحة هذه كأنها صورة، هذه اللوحة هي رسم لحرف واحد أخي باسل، حرف الحاء فقط، وعمل تعرف كأنها صورة قبة مسجد. هي بالضبط. يعني الطريف في الأمر أثناء المعرض في شخص جاني قال لي أخي محمد أنا أتمنى هالعمل هذا يسوق ويطبع على قطعة سيراميك كبيرة تكون وسط بيت مجلسي، أنا أريد بهالصورة. فالناس قراءاتهم تختلف على حسب احتياجاتهم ورغباتهم ومجال عملهم يعني. فهي تدرجات لونية معينة تبدأ من المركز وتنتهي تتلاشى حتى النهاية. وهذه أيضا هذه لوحة باسم غروب. الغروب جاي من حرف النون فقط بس، نقطة النون هي رمز الغروب، وشكل انحناءات جسم النون تعطي معنى أنه كأنه قارب، فيها شوية تجريد، هذه فيها تجريد، ما فيها يعني هذاك الصراحة يعني والوضوح المباشرة. يحتاج انه بعض المرات يكون انه المعنى في بطن المصمم نوعا ما يعني. هذه لوحة أخرى أيضا عبدو، إذا كان ممكن نكون معنا، نحب نحاول نستعرض هذه اللوحات على اعتبار انه يعني أثناء حديثنا وبنتحدث عن هذه الأمور يراها المشاهد. هذه أيضا لوحة أخرى من اللوحات. هذه اقتطاعة من جملة وفوق كل ذي علم، من آية قرآنية وفوق كل ذي علم عليم. مع تدرجات يعني كثير دائما، حتى في مسألة التصميم الداخلي والديكور في ألوان جدا تتقارب مع بعضها، اللون الأحمر مع اللون الرمادي مع اللون الأبيض، يشكلوا نوع من السيمفونية تحتاج أن الواحد يظهرها في مكان وهذا معين. واضح في اللوحة، وفي اللوحة هنا حتى مع خطوطه كذا جاي بارز يعني. هذا ايش من خط استخدمت فيه؟ هذا الفارسي. هذا الفارسي فيه كذا تحس لمسة إبداعية يمكن، وتحس انه حتى في نهايته حدة ويعني سمكة جدا رفيع في نهايات الأحرف. هذه لوحة يعني اسمها وهج الحروف. كيف اني انا اعمل، مع انه فيها غروب شوية، هذه هي فيها غروب بس فيها غروب، وفيها لو دققت في أسفل اللوحة فيها شيء من انفجارات بركان في الأسفل. وهي كانت لها فكرة استقطعتها من أثناء رجوعي لمقاعد الدراسة في المملكة المتحدة، كان أيام ثوران بركان إيسلندا. فالمنظر كان أسفل الطائرة. شفته يعني؟ أنا شفته أيوة. سبحان الله، يعني بقى من هذيك الفترة لغاية ما طلع في لوحة بعد فترة. لا، هذا كان لأني أنا صار لي احتجاز في المطار وتوقفت الطيران إلى المملكة لفترة معينة. يعني هذيك الأحداث اللي كانت فيها. فخذت الفكرة من هناك أنه في وهج للحروف كوهج البركان. بس هل دائما يعني مثل هذه الأحداث يعني تنعكس في أعمال فنية؟ وخصوصا انت بتتكلم عن بركان، وكانت ظروف يعني فيها شويه من الصعوبه، عارف الاحتجاز في المطار والسحابه اللي كانت على اوروبا كلها، يعني قصه كانت شويه فيها شيء من يمكن تراجيديا اكثر. هو بعض المرات اي مصمم في المجمل يتاثر على تاثر الحدث القائم يعني، فيعكس هذا التاثر على سطح عمله يعني. فطبيعي اي نوع من انواع الفنون، نوع من انواع الفنون، فطبيعي اني انا المنظر شفته واثر فيه اني اعكسه بصوره واضحه على المسرح العمل اللي انا قمت فيه يعني. طيب يعني مثل هذه المعارض ايضا تحمل من قيمه فنيه، يعني المشاركات يعني هل بتظل دائما محصوره في نطاق الاقليمي، ام انه انت مثلا عندك تفكير، ام انه التفكير موجود يمكن القدره غير موجوده والتسويق والوصول الى المعارض الدوليه مثلا؟ له إن شاء الله الفكرة موجودة.
جود ما يتوقف. بس في الأساس أنه أنا قبل هذا المعرض كان لي مشاركات في معارض الخط العربي ضمن جمعية المرأة جمعية الفنون التشكيلية، ظهرت المشاركة مفردة ولو وبشكل مستمر، لكن هذا كان دافع أني أعمل معرض شخصي كامل بسند من نادي الاتفاق الرياضي في إبرة يعني. نعم. فلا ليش لا يعني، بالعكس يعني انه الواحد يكون له طموح انه يخرج خارج عمان يبرز الهوية العمانية، هذه رسالة على عاتق كل مصمم انا اشوفها يعني. بس يمكن تظل الامكانيات مش متوافرة يعني، حتى عن طريق المؤسسات الموجودة يعني مثل الجمعية العمانية للفنون التشكيلية تقيم معارض وتشارك في معارضات، لكن يعني على نطاق محلي يعني. نطاق محلي أكثريته، حتى مشاركاتها الخارجية تظل يعني برضو يعني تحكمها مثلا الدور، والآن يعني محكومة إلى حد ما. هذا دور أنا أتوقع أن في المرتبة الأولى دور المصمم أو دور صاحب الفن نفسه. نعم. يسعى، وفي الحين كثير صراحة بالنسبة لأدوات الاتصال الإنترنت بإمكانك تروج لعملك حتى خارج المنطقة. فكرت تعمل موقع لنفسك يعني؟ موجود. أنا عندي صفحة في الفيسبوك وشغال على موقع، وعندي أعمال إضافية غير الخط العربي يعني شغال في أشياء كثيرة. طب هل مثلا يعني تم الاستفادة مثلا سواء حضرتك أو زملائك الآخرين من الإنترنت والمواقع اللي بتعمل؟ طبعا تعرف يعني إن في بعض المواقع تعمل مسابقات أو حتى معارض على الشبكة نفسها يعني، هو الإنسان يرسل أعماله وينحط ضمن الأعمال الموجودة. بالضبط يعني شاركت في كذا مسابقة، آخرها كان مسابقة المنتدى التربوي ضمن وزارة التربية والتعليم، وكان نفس الشيء يعني المطلوب انه ابراز الحرف العربي، فجت فرصه عن طريق النت سلمت عملي، والحمد لله جت النتيجه جدا موفقه وحرصت على المركز الاول يعني. بالتوفيق وشكرا على وجودك. شكرا جزيلا اخي باسل. محمد سليمان الحارثي صاحب معرض حروفيات الخط العربي، طبعا وهو رئيس قسم تقنيه المعلومات بتعليميه الشمال الشرقي. كل التوفيق وشكرا. شكرا جزيلا. بعد الفاصل نتواصل معكم وختام حلقة اليوم خالد الصباح.